Welcome to Sample and Easy channel. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بيكم في فيديو جديد. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن برنامج مهم جدا، برنامج كلنا بيصادف اللي لازم نستخدمه أو عايزين نستخدمه. في منا بيعرف يستخدمه، في منا لسه مش بيعرف، أو في منا بيعرف بعض الخطوات أو الخصائص عليه بس مش ملم بيه كله. هنعرف مع بعض إن شاء الله في الفيديو ده إيه الخصائص المهمة لبرنامج وورد. هنشتغل على مايكروسوفت اوفيس 2019. ازاي نتعرف على القوائم اللي عندنا في البرنامج، ازاي نستخدمها بشكل جيد، ازاي نشوف الورقة اللي احنا بنكتب عليها، نستخدم التنسيق، نستخدم الخطوط لحد ما نطلع بشكل الورقة او الملف اللي احنا بنكتبه بشكل يكون جيد جدا. ده شكل البرنامج. هو الاعدادات مظبوطة على ورقة A4 اللي هي بتاعت الطبعات العادية. ده الشكل بتاعها كده. دي القائمة اللي عندنا احنا بنشتغل منها. طبعا كل قائمة من عندنا هنا بيظهر لها الاختصارات بتاعتها تحتها. يعني قائمة هوم دي الحاجات الأساسية، وبعد كده insert design، layout، زي ما احنا شايفين كده مع بعض. طيب أول حاجة بعد خلاص أنا البرنامج عندي أو لسه مسطب البرنامج أو لسه مسطب الأوفيس وعايز أشوف الصفحة، يعني عايز أعرف أنا فين المسافات بتاعتي، فين البداية بتاعتي، فين هو كده. هو بتعمل مؤشر عشان طبعا النسخة نازلة انجليزي، هتلاقي مؤشر على ناحية اليسار. فانت لو عايز تجيب المؤشر ناحية اليمين بتضغط هنا، او من الكيبورد بتضغط على كنترول وشيفت اتجاه اليمين في الكيبورد. تمام. طيب دلوقتي انا عايز اشوف المسافات بتاعتي، يعني انا عايز اعرف ان هنا هبدأ منين، هنا في كام سنتي بادئين. لو انا عايز ابدأ من ورا شوية من هنا من اول الصفحة، او عايز ابدأ من نص الصفحة، فين شكل المسطرة بتاعتي. طبعا لو لسه انت نازل البرنامج فهتلاقي مش هتلاقي شكل المسطرة قدامك. فهنروح على قائمة فيو، او في نسخ اللغة العربية هتلاقيها قائمة عرض. هنروح على رولر اللي هي المسطرة ونضغط عليها بالشكل ده كده نظهرها. هتظهر معاك بالشكل ده. دي اسمها الهوامش. يبقى عندك هامش فوق ناحية اليمين وناحية اليسار، وهنا في أعلى كده، وعندك برضو هامش أسفل. طيب أنا مثلا مطلوب مني أكتب ورقة بهوامش معينة أو إعدادات معينة في الورقة، يعني هطبع على ورق ليه هوامش معينة. فأنا يا إما هغير بنفسي من هنا كده، هتحرك بالماوس فوقيها كده لحد ما يظهر الشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وأبدأ أحركها كده. طيب ايه الطريقة التانية الكويسة برضو؟ هنضغط دبل كليك على المسطرة نفسها، هيظهر لنا حاجة اسمها بيج سيت اب، او ضبط الصفحة نفسها. الهوامش عندي هنا توب والليفت والبوتوم والرايت. احط انا المقاس بتاعي بالبوصة، زي ما انتم شايفين كده العلامة دي البوصة. طيب عايزين نغير المقاس بتاعنا من البوصة لسنتيمتر. طبعا المقاس عندنا اشهر في الدول العربية بيبقى سنتيمتر او البوصة، بس يعني في الغالب بيبقى السنتيمتر. هنقفل دي كده ونروح على فايل، ونروح على اوبشنز او خيارات لو النسخة بالعربي، وهنروح على ادفانسد او متقدم،
هننزل على كلمة عرض او كلمة ديسبلاي. هنا هنختار الميجر بتاعنا نخليه سنتيمتر. طبعا انت عندك كذا اختيار للمقياس، فاحنا نختار سنتيمتر ونعمل اوكي. كده ظهر معانا المقاس فوق بالسنتيمتر زي المسطرة بالظبط. لو ضغطنا كده هيبقى السنتيمتر قدامنا، يبقى المسافة اللي فوق كام سنتي؟ هتلاقيها هنا 2.6 من 100، وتحت المسافة حوالي 2.25 سنتي. احنا ممكن نغيرها من هنا كده كده، او نكتبها كده كده، كله بقى 1 سنتي. نعمل اوكي، هتلاقي المسافات كلها اتغيرت معاك. طيب دلوقتي انا عايز ابدأ اكتب، فهنبدأ نكتب مع بعض. وليكن نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. طيب انا كتبت ازاي؟ انا حولت اللغة من انجليزي لعربي بألت وشيفت يمين، وعايز انجليزي بألت وشيفت يسار، ناحية اليسار في الكيبورد. طيب انا دلوقتي كتبت باسم والمؤشر واقف هنا، ده اخر حرف انا كتبته. بتنقل من مش تكتب كلمة جديدة، بتعمل مسطرة، تضغط مسطرة من الكيبورد يعمل مسافة واحدة تكتب الكلمة اللي بعدها. طب انت عايز تاخد اكتر من مسافة، بتضغط كده مسطرتين او 3 على حسب ما انت عايز. بنكتب بسم الله ونعمل مسافة تانية الرحمن الرحيم. طيب دلوقتي انا كتبت الكلمة دي وعايز اجيبها في نص الورقة. بيبقى في طريقتين، يعني ممكن نكتب الورقة كلها اللي احنا عايزين نكتبها ايا كان الكلام اللي فيها، ونكتب كل العناصر بتاعتنا، وفي الاخر ننسق او ندخل على مرحلة التنسيق او الفورمات. طيب في ناس بتحب لا تكتب وتنسى في نفس الوقت عشان تشوف شكل الورقة وهي بتكتبها. فممكن ندخل على التنسيق مع السطر اللي احنا كتبناه بالشكل ده. طب عايزين نجيب بسم الله الرحمن الرحيم في نص الورقة بالظبط، هنروح هنا ونضغط كده. طبعا كل حاجة بنعملها بيبقى لها اختصار في الكيبورد، انت مع الوقت هتعرف كل الاختصارات دي ان شاء الله. يعني مثلا انا قلت مثلا لو عايزين مثلا هي ناحية اليسار، كانت ناحية اليسار كده، وعايز تجيبها ناحية اليمين، او عايز تجيبها في النص ناحية اليمين. انت كل ما بتجيب المؤشر الماوس على التنسيق اللي انت عايزه اتجاه اليمين او اليسار او في الوسط، بيظهر لك الاختصار بتاعها. يعني كنترول ار هيجيبها لك رايت اللي هي رايت، كنترول ليفت يسار، كنترول اي في الوسط. اختصار زيادة كنترول شيفت يمين هيجيبها يمين، كنترول شيفت يسار هيوديها يسار. طيب دلوقتي انا عايز اتحكم في الكلمة كلها. بتظللها بدبل كليك من الماوس، تضغط مرتين على الماوس الزرار الايسر تمام في الماوس، بتضغط دبل كليك كده او ضغطين ورا بعض يظللها كده. لو ظهر لك المربع ده ممكن تعمل هنا التنسيق السريع من هنا. يعني ايه تنسيق سريع؟ يعني انت مثلا عايز تغير نوع الخط من هنا، عايز تغير حجم الخط من هنا او هنا او هنا، ده هيزود يكبر حجم الخط وده هيقلل حجم الخط. هنا يعمل الخط عريض بالشكل ده بولد، وهنا هيعمله ميتاليك اللي هو بيبقى خط كلمة مائلة، وهنا بيعملها اندرلاين اللي هي تحتها سطر بالشكل ده. نفس القائمة اللي طلعت لنا هي موجودة هنا. اختصارها من الكيبورد اللي هي بولد، بنعمل كنترول بي خفيفة اللي هي بي فور بوك كده من الكيبورد، كنترول بي. طيب وكنترول يو بيحط تحتها خط
كنترول اي بيعملها مائلة او غير مائلة. نوع الخط بيبقى هنا. دي الخطوط الاساسية بتاعة الجهاز بتاعك. طبعا انت لو عايز تحمل خطوط تانية هنعرفها مع بعض ان شاء الله. دي الخطوط الموجودة حاليا او المضافة في مجموعة الخطوط في الويندوز. يبقى بالشكل ده كده. طبعا انت كل ما بتنزل على خط بيعمل لك على طول ليه عرض على الكلمة اللي انت حددتها زي ما احنا شايفين مع بعض كده. طبعا كل خطوط الانجليزي او باللغة الانجليزية مش بياخد اعدادات عشان احنا كاتبين بالجملة بالعربي. مش كل خطوط الانجليزي هتتغير معاك. تمام. هنا بنختار نوع الخط. ازاي اكتب عنوان؟ هننزل السطر اللي بعديه نضغط على انتر. يعني مثلا عندنا عنوان مثلا وليكن مثلا مطلوب مني بحث مثلا عن الانترنت. هكتب في وسط السطر مثلا الانترنت او عنوان البحث المطلوب مني. طيب هو ليه اخد نفس الخط والتنسيق اللي فوق؟ عشان انا لما كنت هنا فوق عملت انتر فهو خد نفس التنسيق. تمام. فانت لو عايز تغير التنسيق بتاعك عادي جدا من هنا او من هنا بتروح تغير الخط اللي انت عايزه عادي، مفيش اي مشكلة. بالشكل ده كده. طيب دلوقتي انا لو عايز الكلمة دي مثلا انسقها بالوان مختلفة، ممكن هنا نضغط على اللون مثلا كده بالشكل ده او نختار من الالوان دي زي ما احنا شايفين كده، نختار اللون اللي عايزينه. طيب ايه اكتر من كده؟ يعني ازاي اغير شكل الكلمة نفسها او شكل العنوان نفسه؟ في حاجة عندنا اسمها وورد ارت. تمام. بنروح على قائمة insert او قائمة ادراج ونروح مع بعض على كلمة وورد ارت. هنلاقيها هنا كده، الحاجات الخاصة بالتكست او النص. هنضغط على وورد ارت. هيقولك انت عايز انه شكل في الاشكال دي، وليكن مثلا نختار الشكل ده. طب هو ليه دخل لنا كلمة الانترنت في الوورد ارت مباشر؟ عشان احنا كنا مظللين على كلمة الانترنت او منشطة. تمام. طبعا كده احسن من شكلها الاول، بس هاجي معاك هلغيها وهرجع تاني نعملها. تمام. يعني كده وهعمل وورد ارت من اول وجديد خالص هنشوف الفرق بينهم ايه. تمام. ونكتب الكلمة اللي احنا عايزينها مثلا وناكل برضو الانترنت عشان نشوف الفرق بينهم عامل ازاي. كده احطها في المكان اللي انا عايزه. وكمان هختار الشكل، ممكن من هنا افضل اغير الشكل زي ما انا عايز اشوفه قدامي عامل ازاي كده. وكمان اقدر اتحكم في اللون نفسه الداخلي للكلمة بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين مع بعض. وكمان اقدر اتحكم في الاوتلاين، في التحديد بتاع الكلمة نفسها يبقى بلون تاني. وليكن كده.
طيب لو كمان عايز اخلي الكلمة مثلا فيها ظل او فيها درجة ميل او فيها شكل تاني، يعني مثلا بالشكل ده، هنجيبها هنا مثلا عشان نشوفها بتتغير ازاي. كلمة ترانسفورم من هنا، زي ما احنا شايفين الاشكال دي مع بعض، كل دي اشكال تقدر تختارها. طبعا الاشكال دي كلها ما كانتش موجوده في الكلمه العاديه او في النص العادي، تبقى موجوده بس في وورد ارت. تمام. طيب عايز اعمل لها ظل، زي ما احنا شايفين كده الظل معاك بيتحرك كده، زي ما احنا شايفين كده. تمام. عايز تعمل لها جلو او وهج، يعني في اضاءة حوالين الكلمة نفسها، بالشكل ده كده. شايفين الالوان بتتغير ازاي، والكلمة اتغيرت تماما عن ما كنا عاملينها الاول. شايف، تختار اللون اللي انت عايزه كمان، في خصائص كمان للوهج او الجلو اللي انت عايز تختاره. لو حطيناهم جنب بعض كده، الكلمة الأولى والكلمة التانية اللي احنا عاملينها، طبعا هتلاقي فرق. حتى لو كبرنا ديت في فرق. فرق بين الاتنين اللي انت عملتهم. كمان لو غيرنا الخط ده، طيب بعد ما انا عملت العنوان، عايز انزل ابدا بقى اكتب في بقيه البحث بتاعي والمقال بتاعي والصفحه بتاعتي. هو المؤشر دلوقتي هنا، فهضغط دبل كليك عند اول سطر هنا بالشكل ده كده. كده خلاص انا مثلا هعتمد مثلا الوورد ارت اللي انا عملته، او هعتمد العنوان، فهمسح الحاجه التانية على طول، هحذفها. بحذفها بنشطها من دبل كليك بالماوس، وبعمل كلمه ديليت من الكيبورد. هنا بحط الحجم بتاعي بالظبط، وبسيبها كده، وبضغط دبل كليك عندي هنا في اول الصف، وابدا اكتب اللي انا عايزه تاني، مفيش اي مشكله. اهو. دلوقتي عايز اجيب مثلا بحث من على جوجل واضيفه هنا. مطلوب مني بحث مثلا في الجامعه في المدرسه، وعايز اضيفه في الصفحه دي، عايز انزله من على الانترنت واعدل عليه. تمام. فهندخل مع بعض على جوجل، نكتب مثلا انترنت. طبعا معروف الويكيبيديا هي من اشهر المواقع اللي بيبقى عليها ابحاث او مقالات. تمام. وايا كان الموقع اللي هتاخد منه، هو انت بتختار الموضوع اللي انت عايزه بالسطور اللي انت عايزها، او بالعناصر اللي انت عايزها. وليكن مثلا دخلنا هنا كده، هنلاقي الفهرس بتاعك بيبدأ كده، بيعرفك الانترنت، وفي مقدمة وفي كل حاجة. طبعا الطريقة الأنسب اللي انت تاخد بيها نسخ من الموقع وتضيفه في الوورد، تاخد عنصر عنصر، او تاخد المقدمة وبعدها المصطلح. ليه؟ لو انت اخدت ده كوبي كده، نزلت اخدت كوبي، هتاخد معاك الصور وهتاخد معاك التنسيق الصفحة نفسها. وليكن مثلا بالشكل ده، كده خدنا نشطنا الجزء اللي احنا عايزين ناخده كوبي، وعملنا كنترول سي من الكيبورد او كليك يمين بالماوس وكوبي، ورحنا على الوورد وقلنا له بيست او لصق. كده بالتنسيق ده هينزل التنسيق بتاع الصفحة زي ما انت شايف كده. كده هينزل
التنسيق العادي كده، هنزل الكلام بدون تنسيق زي ما احنا شايفين كده. تاني لو عملنا كليك يمين وبست على طول بالكيبورد، نزل زي ما انت شايف كده التنسيق بتاع الصفحة والصور وكل حاجة. طيب انا عملت كليك يمين بالماوس في الصفحة واخترت كيب سورس فورماتنج، هينزل الصور وكل حاجة. فانا هختار تكست اونلي، يعني عايز النص بس، مش عايز اي حاجة تانية غير النص بالشكل ده. كده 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 تمام. هنقف لحد هنا. طيب دلوقتي انا ما نزلت التكست، كل الكتابة رايحة ناحية اليسار. يعني دلوقتي عايز مثلا اجيبها ناحية اليمين عشان بكتب مقال باللغة العربية، فهبدأ انشط او اظلل الكتابة كلها او النص كله. ازاي؟ هاجي عند اخر كلمة واضغط بالماوس وافضل معلق الزرار بايدي او بصباعي على الماوس على الزرار اللي هو ناحية اليسار، يعني زرار اليسار في الماوس، وهبدأ اشد بالماوس او احرك الماوس لحد فوق، وابدأ احرك الماوس لفوق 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 لحد اول كلمة نزلت من الموقع كده، واسيب الماوس كده. انا ظللت كل النص اللي نزل معانا. طيب عايز اجيبه ناحية اليمين، من الكيبورد على طول بالاختصار هتعمل كنترول ار، من البرنامج نفسه او القائمة اللي فوق هيضغط على النص اللي هو ناحية اليمين بالشكل ده كده، نزل معانا كله بقى ناحية اليمين. طب عايز انسقها، التنسيق بتاعها يعني الشكل ده كده مش واضح والحاجة خط صغير ومش جذاب للعين، فانت لو بتعمل بحث للمدرسة او للجامعة مش شكله مش كويس. تمام. طيب دلوقتي مثلا ايه الفرق بين النص العادي والعنصر نفسه او بين العنوان الفرع ده؟ طيب لازم العنوان الفرعي يبقى اكبر من الشرح اللي تحتيه او النص اللي تحتيه، عشان يعرف اللي بيقرا يعرف احنا بنتكلم عن ايه. فاحنا هننشط كلمة مقدمة او نظللها كده دبل كليك بالماوس، الزرار الشمال او الزرار اليسار، وهنكبر الخط من هنا مثلا كده وليكن 14. لو انت عايز رقم معين بتضغط هنا وتكتب الرقم، وليكن مثلا 12 13، مفيش اي مشكلة كده بالشكل ده. تمام. هنعملها بولد يعني خط عريض كده، او لا حسب ما انت عايز حط تحتها خط. عايز تغير نوع الخط مفيش مشكلة. تمام. نيجي للنص اللي تحت المقدمة او تحت العنوان الفرعي، نظلله كده زي ما احنا عرفنا بالماوس بالزرار اليسار، ونشوف احنا عايزين نعمل فيه ايه. في ابحاث في الجامعات او في المدارس بيبقوا طالبين حجم خط معين، يعني يقول لك مثلا العناوين بخط 16، النص نفسه او المحتوى نفسه بخط 14 حجم 14، فانت على حسب هم طالبين ايه بالشكل ده كده. تمام. طيب هتلاقي هنا المسافات بتاعت النص مش منتهية كل سطر لنفس التساوي، يعني مفيش تساوي في الناحية اليسار كده. طيب بتروح عند القايمة دي كده بتاعت، بتختار حاجة اسمها justify أو ضبط كده،
لو لقيت النص عكس معاك عشان احنا كنا جايبينه من على الانترنت او نزل بالتنسيق بتاع الانترنت، هتعمله تاني كنترول ار او كنترول شيفت يمين او تضغط هنا. نعمل كنترول شيفت من الكيبورد، بظهر معاك بالشكل ده كده، المسافات واحدة، المسافات واحدة. تمام. طب احنا كتبنا الخط ده بحجم 14، يبقى نعمل كله حجم 14. تمام. ونعمل كله جاستيفاي او ضغط كده، هنلاقي المسافات من اليمين واليسار ماشية بنفس الشكل زي ما احنا شايفين كده. هنيجي على عناوين ونخليها مثلا 16. تمام. طب ادي عنوان. العنوان التاني ممكن بقى عشان نغير العناوين كلها مع بعض مرة واحدة، بدل ما عشان كل شوية مش نعمل عنوان لوحده منفصل، لا، هناخد العنوان مثلا ده المصطلح وننشطه ونضغط على زرار الكنترول من الكيبورد، اخر زرار على اليسار تحت كنترول، او على الكيبورد بقى ناحية اليمين في زرار كنترول، ونضغط على العناوين مع بعضها ونظلل ده برضو معاه. وبرضو كل ده واحنا ضاغطين على الكيبورد على زرار الكنترول بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. لو رجعنا كده هنلاقي نفسنا مظللين على العناوين الفرعية كده بالشكل ده. طيب اول ما اغير اخليه بولت واعمل تحتيه خط، كله هيتغير معاك بالشكل ده. تمام. طيب دلوقتي مثلا لو في مسافات بين كل نص، انت عايز تلغي المسافة دي، هتيجي عند المسافة نفسها وتضغط على زرار باك سبيس من الكيبورد بالشكل ده كده، هيحذف معاك، او زرار ديليت. تمام. بالشكل ده كده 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 بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب لو بين العنوان الفرعي والعنوان الفرعي عايز تاخد مسافة، بتيجي عند آخر السطر وتعمل انتر. طيب انت شايف ان المسافة دي كبيرة، انت عايز تقللها شوية، بتروح على، وده يعتبر سطر وده يعتبر مؤشر حجم الخط، تروح تقلله من هنا كده، بقى كويس معاك خلاص، تقف كده وتكمل. واقف عند خط رقم كام، حجمه 8، تيجي بين ده وده وبرضه تختار خط برضه 8 نفس المسافة. طيب احنا من الاول عشان عملنا الهوامش 1 سنتيمتر من تحت، الهامش اللي هو اسفل الصفحة تحس اللي هو المسافة مش كبيرة اوي يعني، ممكن ترفعها شوية كده، من فوق برضه ممكن تنزلها شوية، بقى معاك بالشكل ده كده النص اللي احنا عملناه او المقال او البحث اللي احنا عملناه ونسقناه. طيب عايز اختار اطار للصفحة او برواز، عايز اختار له اطار، يعني عايز اطار للصفحة يحيط بالصفحة كلها. تمام. هنروح على قائمة ديزاين او تصميم، ونختار هنا حاجة اسمها بيج بوردرز، بالعربي اللي هي حدود الصفحة. ده الستايل او الشكل اللي انت عايزه. لو انت اخترت ده كده وليكن ده مثلا، هيبقى الشكل على الصفحة بالشكل ده. طيب عايز تكبره شوية من هنا، تجاب كده. طبعا لو ضغطت عليه كده هتشوف هتلاقيه داخل على الكلام، مش احنا حدود الصفحة كنا جايبينها بره 1 سنتيمتر. ممكن تصغره شوية او تختار واحد تاني وليكن مثلا ده، او لو عايز بقى عايز شكل معين، ورد مثلا، نخل، زخرفة من الحاجات دي كده،
ممكن تختاره من هنا مفيش مشكلة. ممكن تختار مثلا وليكن مثلا ده، تعمل اوكي بالشكل ده. لو داخل على الكلام هتروح عند المسافة الهامش كده من المسطرة وتشدها لجوه شوية كده لحد ما الكلام يظهر معاك كده. تمام. طبعا الكلام اللي احنا بنشرح بيه ده كلام عملي. يعني انا بعمل بحث مثلا لمدرسة للجامعة كده، موضوع عملي، موضوع شغل. لكن موضوع ان انت مثلا الكلام اللي احنا بنشرحه ده يبقى مثلا اختبار مثلا للاي سي دي ال او اختبار الوورد او كدراسة او كلام كتب، بيبقى كلام مثلا بنشتغل بالقوائم. يعني مثلا تقول لي مثلا انا عايز اكبر الخط بتاع العنوان ده، بنروح على قائمة ايه، هنروح مثلا قائمة هنا هوم ونختار مثلا حجم الخط. تمام. طبعا في نسخ الويندوز دي نسخة مثلا اوفيس مثلا 2019 طبعا بتختلف من نسخة لنسخة. يعني مثلا 2019 و16 ممكن يكونوا قريبين من بعض. في قوائم هيبقى فيها التنسيق احنا شايفينه في قائمة فورمات. طيب دلوقتي انا لو في امتحان وعايز مثلا السؤال مثلا بيقول لي ازاي تنسق النص او الكلام، هتقول له انا اروح على قائمة هوم واختار فونت اللي هي دي، هيظهر لي قائمة فونت. من قائمة فونت ابدأ اغير الخط، فونت وفونت ستايل والسايز. فهتقول له مثلا، هيقول لك مثلا عايز حجم الخط، فهتقول له فونت سايز من قائمة فونت. ده لو انت كلام كتب او امتحان او اختبار مثلا اي سي دي ال او اختبار الحاجات دي. تمام. لكن الكلام اللي احنا بنشرحه مع بعض ازاي بشكل عملي تعمل كده. طبعا انت لو عرفت الشكل العملي هيبقى سهل عليك تعمل الشكل الكتب، وانك بعد كده ازاي تحل السؤالين. طيب ازاي مثلا النص اللي قدامنا ده ازاي اخلي مسافة بين السطور كلها؟ هنعمل كده كده، نشطناه كله او ظللناه كله، هنروح على الشكل ده او كلمة باراجراف من هنا، ونختار المسافة بين السطور وليكن مثلا شوف 1.25 1.5 2 بالشكل اللي بيظهر قدامك ده. ازاي نضيف ترقيم للصفحات؟ بنقول ازاي نضيف. تمام. فهنروح على قائمة ادراج اللي هي insert ونختار حاجة اسمها page number او ارقام الصفحات. طيب بيقول لك انت عايز الرقم يظهر في اي مكان في الصفحة، في اعلى الصفحة، في اسفل الصفحة. تمام. فبتقول له مثلا اسفل الصفحة. طيب اسفل الصفحة بالشكل ده على اليسار، في منتصف على اليمين، واخد مثلا حيز او سطر لوحده تحت خالص في اسفل يسار الصفحة. نختار مثلا وليكن منتصف، هيظهر معاك بالشكل ده. بقى رقم 1، رقم 2، رقم 3. تمام. لو عندنا مثلا عنوان فرع زي ده وتحتيه عناصر المفروض تكون مترقمة او واخدة مثلا شكل تسلسل او واخدة شكل تعدد. تمام. يعني اقول لك مثلا مميزاتها فكذا وكذا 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 وكذا. طيب ازاي اعملها بشكل كويس؟ هنظللها كلها كده بالشكل ده ونروح على علامات
ترقيم اللي هي دي، عايزينها بأرقام هتبقى بالشكل ده. شايفين الأشكال؟ حروف وأرقام والكلام ده. أو بشكل بولت، نقط زي دي كده، أو دي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. فكده برضو شكلها أفضل من الأول. ازاي أضيف جدول؟ مطلوب مني جدول في ملف وورد احط فيه بيانات او ارقام او فهرست او ايا كان اللي انا عايز اعمله. طيب في طريقتين لاضافة الجدول. طب احنا برضه قلنا اضافة، يبقى نروح على قائمة insert اللي هي ادراج، وعندنا تيبل. في حاجة اسمها ان احنا ندرج الجدول بالعدد اللي احنا عايزينه. مثلا عندنا الجدول طبعا بيبقى عبارة عن ايه؟ الجدول بيبقى عبارة عن صفوف وأعمدة. صفوف وأعمدة، تمام. طيب يا اما هختاره بالشكل ده هنا كده، او هرسمه. يبقى عندك يا اما بتختاره بشكل اوتوماتيك ينزل قدامك، مثلا يكون مثلا انا عايز مثلا جدول 3 اعمدة ب3 صفوف، يبقى ده كده قدامي الجدول خلاص. طيب مثلا الجدول مثلا انا عايز ارسمه، وليكن مثلا كده، هتروح على درو تيبل رسم الجدول، هيظهر معاك القلم، هتقول له والله انا عايز مثلا اول حاجه مثلا اهو صف تاني. طبعا مسافات والكلام ده كله عادي مفيش مشكله. وعايز مثلا يبقى الشكل كده وكده كده كده، وهتكتب انت برضه هنا مفيش اي مشكله. انت ممكن تعمل كده، يعني ممكن ترسم الجدول وممكن تدرجه عادي، تمام. الحجم الخط ونوع الخط والكلام ده كله بيتغير، مفيش اي مشكله، تمام. يعني هنا اهو القلم ترسم بيه بقى ارفع شويه، عايزه مثلا نقط، مفيش اي مشكله. انا اقصد ان كل الاختيارات معاك، والالوان من هنا، كده، تمام. عايز احذف الجدول، تضغط عليه كده نشاطه، ومن ديليت في الكيبورد بتحذفه، او باك سبيس، حذف معاك. طب عايزين بقى نضيفه من قائمة انسيرت، عرفنا كده ازاي يترسم. من قائمة انسيرت مثلا وليكن 4 في 4 شكل الجدول. أول ما بتنزل تعمل إدراج للجدول، إذا كان إدراج أو رسم، بيظهر معاك قائمتين جداد هنا، حاجة اسمها ديزاين ولاي أوت. دي بتبقى شكل الجدول والتصميم بتاعه، تمام. طيب أنت كتبت مثلا هنا مثلا أي حاجة مثلا، وليكن مثلا إيه الصنف، تمام. عايز تنزل سطر تحتيه في نفس الخانة، بتعمل انتر عادي. عايز تنزل تحت في الصف اللي تحتيه، بتنزل بالماوس لتحت، او بالكيبورد السهم لتحت، او بالماوس كده تضغط عليه. صنف مثلا العدد، وليكن مثلا ماوس، كيبورد، هيدفون مثلا. طبعا انت بتتنقل بين
بين العمود او بين الخانات بالكيبورد عادي، بالاسهم كده، تنزل تحت تروح يمين كده. تمام. عدد مثلا 6، تروح اللي بعدها 9 كده، 8. تمام. طب انا عايز دلوقتي اضيف مثلا صف كمان. انا بس عملت صفين، انا عملت صفين باربع اعمدة. طب عايز مثلا اضيف صف كمان. من الكيبورد هتضغط على زرار التيب اللي هو فوق الكابس لوك اللي احنا بنعمل بيه تغيير الحروف من سمول لكابيتال. هتلاقي فيه زرار فوقيه اسمه تيب، تضغط عليه هيديك صف جديد. لو مشيت برضو لاخر عمود مثلا بالسهم، عملت تيب، هيفضل يديك سطر جديد. حركت بالسهم لناحية اليسار او اتحركت بالتيب هيتحرك معاك وهيديك سطر جديد او عمود صف جديد. تمام. ازاي تتحكم في تنسيق الجدول من القائمة اللي فوق؟ عندك قائمة ديزاين. يعني ايه؟ يعني ممكن مثلا كلمة الصنف والعدد مثلا اول عمود ده مثلا اعمله مثلا بلون معين، تظليل كله من هنا كده. على فكرة برضو لو رحت عند باراجراف، نفس التنسيق ممكن تشتغل بيه عادي كده. لو كلمة كلمات تيجي في النص كده، يبقى من قائمة باراجراف ممكن تستغل التنسيق بتاعها، أو من عندك من ديزاين. تمام. طب ده مثلا عايز اديله لون تاني من هنا كده، نجيبه في النص كده، نديله لون تاني كده. عايز مثلا الخط يبقى بولد او عريض، من هنا. عايز اغير نوع الخط، مفيش مشكلة، من هنا وتغير نوع الخط زي ما قلنا في النصوص او في الكتابة. تمام. طب مثلا عندي عنصر من دول او عمود من دول او خانة من دول، عايز اقسمها نصين. فيها مثلا نوعين ماوس، عايز كل نوع مثلا يبقى حاجة معينة. طب هقف في الخانة اللي عايز اقسمها نصين واروح على كلمة لاي اوت واختار حاجة اسمها سبليت سيلز من هنا كده. الخانة الواحدة عايز فيها عمودين، يعني هتقسم بالنص، هي خانة واحدة أو صف واحد. يعني المربع الصف اللي احنا شايفينه ده واحد، يعتبر صف واحد. بتكلم على ده لوحده دلوقتي مش كله، لا بتكلم على ده بس. ده كده صف واحد، أنا عايزه يبقى عمودين، فهختار يبقى 2 عمود جوه الصف وهو صف واحد بالشكل ده. تقسم معاك. تمام. طيب خلاص، مثلا عايز الغي التقسيمه دي، هنشطه كله واروح على ميرج، اعمله دمج. تمام. طبعا كل الحاجات دي تنسيق حاجات هتستفيد بيها جدا. يعني مثلا لو جيت هنا مثلا وعايز نص تحت، فاهم؟ عندك نص بس فيه 3 حاجات، 3 اماكن او 3 اوضاع، واليمين نفس الفكره. تمام. لكن لو رحت على قائمه من هوم باراجراف، مش هتلاقي الاختيارات الكتير دي معاك، بتلاقيها في اللاي اوت كده، دي في المنتصف بالظبط.
تمام. اتجاه الكتابة زي ما انت شايف كده، كلمة كده. تمام. طب عايز مثلا الجدول يبقى الإطار بتاعه أو شكل الخط المرسوم بيه الجدول يبقى غير كده، عايز أغيره. تمام. هروح على بوردر، درو تيبل، ونختار الشكل اللي احنا عايزينه، وليكن مثلا ده، بس اللون مش هنخليه أحمر بقى، نختار لون تاني، وليكن مثلا أزرق مثلا كده، الشكل ده. شايفين كده الشكل بيتغير معانا. طبعا انت عايز تعمل خطوط مختلفة، مفيش مشكلة، تختارها من هنا من الديزاين عادي، وبتختار من بوردر، تعمل درو، تختار الشكل اللي انت عايزه والحجم اللي انت عايزه واللون اللي انت عايزه، ترسم عادي مفيش مشكلة. ازاي نعمل ادراج لصورة او انسيرت لصورة؟ عايزين البحث اللي احنا بنكتبه او المقال اللي احنا بنكتبه بتضمن مثلا او لازم يكون جواه صور للشرح، فعايزين نضيف صورة. وليكن مثلا هنا مثلا في الصفحة مثلا اللي احنا عملناها الانترنت، عايزين نحط مثلا صورة تحت الانترنت في بداية الشرح المقال بتاعنا او البحث بتاعنا. طبعا هنكون احنا خلاص حملناها من على الانترنت، من على جوجل مثلا، ونروح على انسيرت او ادراج بكتشر اللي هي صورة، ونروح على داونلودز مثلا، ونختار هنا. اول ما ننزل الصورة بتلاقيها نزل بالشكل ده كده في وسط الكلام، لخبطة الكلام. طب ازاي انا اعالج الوضع ده او انسق الصورة مع الكلام او مع النص؟ هنروح اول ما بنزل الصورة بيظهر لها قائمة اسمها فورمات، خاصة بتنسيق الصورة نفسها. هروح عند هنا رابط تكست هنا، ونختار كلمة تايت. كلمة تايت كده خلاص، حاسس ان هي بقت في وسط الكلام، واخدة وضع الصورة بس الكلام ايه حواليها. طيب هنبدأ واحدة واحدة كده، ايه، نصغرها ونرفعها لفوق بالشكل ده. طب انت لو عايز الكلام يعني متضمنها او حوالين الكلام حواليها، ممكن تعملها كده، تجيبها ناحية اليسار بالراحة كده، ممكن تصغرها شوية بالشكل ده. تمام. ممكن تخليها سكوير مع الكتابة، تبقى بالشكل ده. بقت الصورة مع الكتابة بقى برضو شكل المقال أو البحث بقى شكله مميز، شكله بقى كويس، زي نفس الشغل بتاع الكتب أو مناهج الدراسية بنفس الشكل ده كده تقريبا. طب الصورة نفسها ممكن أنسقها، ممكن الصورة تنسقها، ممكن تديها شكل من هنا كده، ممكن تخليها شكل دائري أو دائري حواليه إطار أو شكل كده. كل دي الأشكال اللي تناسبك، ممكن تختار الشكل اللي يناسبك، مفيش أي مشكلة. ممكن برضو تغير في الألوان بتاعته أو الإضاءة أو الصورة نفسها، ممكن كده تلعب في الإضاءة والحاجات دي كده.
تغير فيها كده. تمام. اللون بتاعها، لو انت هتطبع المقال ده والبحث ده الوان، فتختار اقرب لون واضح معاك. وانصحك لو هتطبعها ابيض واسود، يعني طبعة ابيض واسود، خليك ماشي من الاول خالص اللي مفيهاش الوان، تختارها من هنا. تمام. طب لو عايز اضيف مثلا شكل سهم مثلا او شكل معين، بنروح على قائمة insert ونختار حاجة اسمها shapes. الاشكال دي بيبقى عندك الاشكال الكتير دي، ممكن تختار الشكل اللي انت عايزه. يعني مثلا لو انت عايز الاسهم مثلا، شكل السهم ده الوانه بالشكل ده. تمام. اي شكل انت عايزه هتلاقيه في الاشكال الشيبس هنا بالشكل ده كده. كمان الاشكال دي انت ممكن تستغلها في حاجة تانية، في كتابة مثلا. يعني مثلا الشكل ده، يعني مثلا الالوان بتاعك يبقى بشكل كده. طب دلوقتي الكتابة اللي انت عملتها اختفت عشان انت حطيت شكل على شكل، شكل على شكل. شايفين اللي حصل؟ هنروح على الشكل اللي احنا ضفناه من الشيبز الاخير، اللي هو شكل يعتبر شكل نجم ده شوية، ونروح على الراب تكست ونخليه حاجة اسمها behind text، خلف النص، هيظهر معاك بالشكل ده كده. ممكن تغير الشكل زي ما انت عايز، تلفه كده او كده، مفيش اي مشكلة. برضو الشكل اتغير. لو عايز برضو تغير فيه الشكل شوية، ونروح على shape effect، تأثيرات. شوف مثلا لو هتعمل ظل، هيبين الشكل اللي انت عملته اكنه محفور. شايفين الاشكال؟ طبعا كل ده بيدي تميز للمقال بتاعك او البحث بتاعك. الشكل اتغير تماما عن اللي احنا كنا عاملينه. شايفين؟ تختار الشكل الانسب ليك. طبعا الاشكال بتختلف من شخص لشخص حسب الاذواق. كده زي عملنا الوورد ارت بتاع كلمة انترنت وغيرنا فيها، ممكن دي نفس الكلام، مفيش اي مشكلة. كده تمام. طبعا انت بتعمل اعلان مثلا لسوشيال ميديا، بتعمل اعلان هتوزع مثلا على الناس مثلا في الشارع مثلا، فهتخلي الشكل ده ملفت بالشكل ده عشان يبقى ملفت للعين اللي بتقرا. لكن لو بتعمل بحث او مقال مثلا، مش لازم يبقى فيه كمية الالوان او الاشكال كتير، يعني بيبقى حاجة مبسطة افضل يعني. ساعات في بعض الابحاث او المقالات بيبقى مطلوب منك عدد كلمات معين، يعني مثلا يقول لك مثلا البحث بتاعك او المقال بتاعك ما يقلش مثلا عن 1000 كلمة او 2000 كلمة. ازاي هعرف وانا بكتب او بعد ما خلصت البحث عدد الكلمات اللي انا كتبتها او ضفتها في البحث او في الملف الوورد بتاعي؟ لو بصينا تحت على اليسار كده هنلاقي حاجة اسمها words. تلاقي رقم وجنبها كلمة words. لو ضغطت عليه دبل كليك هيظهر لك حاجة اسمها word count، يعني عداد الكلمات. هيقول لك بقى ايه التفصيل، بقى ايه الموجود احصائيه كده. يقول لك انت والله الملف اللي انت اوريدي فاتحه ده لحد دلوقتي 5 صفحات، عدد الكلمات المكتوبه فيه 700.
كاركترز مش عارف 3000 وكاركتر مش عارف ايه. يعني مثلا يقول لك الحروف اللي انت كاتبها مثلا من غير مسافات، بالمسافات، الباراجراف كام باراجراف عندك، كام سطر عندك. تمام. فدي بتبقى حاجة كويسة انك تعرف او تتابع العداد بتاعك، بتاع الملف، بتاع الكلمات، بتاع الصفحات وكده. بالذات لو شغال على بحث كبير او مقال كبير وعايز تعرف عدد الصفحات وانت شغال، مش كل شويه تنزل تشوف اخر صفحه، مش لا، بتشوفها من هنا على طول، مفيش اي مشكله. طيب وانا بكتب مثلا كتابه مثلا باللغه العربي، اللغه العربيه، وعايز اكتب مثلا رقم، انا بكتب الرقم مثلا وليكن 45 مثلا كده، طلع بالشكل ده. فانا بكتب بلغه عربيه وطلع الرقم باللغه الانجليزيه. طب انا عايز، انا بكتب عربي الرقم يطلع عربي، بكتب انجليزي الرقم يطلع انجليزي. فبروح على فايل، اوبشنز او خيارات، بروح على ادفانسد، خيارات متقدمة، وبنزل كده بروح على ترقيم، وبيقول لي هو هنا الترقيم اولا هو الارقام العربية اللي احنا بنشوفها قدامنا ديت، يعني الهندي دي هتلاقي الارقام العربي اللي احنا نعرفها 1 2 الكلام ده. العربي اللي هي الارقام الانجليزية بشوفها اللي هي 1 2 الكلام ده. تمام. طب لو اخترتها هندي وعملت اوكي، تظهر كده بالارقام اللي احنا عارفينها اللغة العربية. طيب دلوقتي انا كتبت جملة تحت مثلا تانية مثلا، وليكن مثلا بالانجلش مثلا، فرضا مثلا اي حاجة يعني له 45، فالرقم هيطلع معايا بالعربي وانا كاتب انجليزي. طب ازاي اظبطها مثلا لما انا اكتب له انجليش او انجليزي يكتب ارقام مناسبة، العربي يكتب الارقام بتاعته؟ فهنروح برضو على فايل، اوبشنز، ونختار برضو ادفانسد، وننزل على الترقيم، وهنا حاجة اسمها كونتكست. على حسب النص او السطر اللي مكتوب فيه الارقام هياخد الارقام بتاعته، يعني عربي هياخد الارقام العربي اللي احنا عارفينها، وانجليزي هياخد الارقام الانجليزي اللي احنا عارفينها. لكن الارقام اللي هي العربي اللي احنا نعرفها هياخد الشكل اللي احنا كاتبينه. كتبت انجلش من الكيبورد هيكتب معاك انجلش، كتبت عربي هيكتب معاك عربي. تمام. طب بعد ما خلصنا البحث بتاعنا، يعتبر احنا خلصنا البحث مثلا وعايزين نحفظ الملف، نحفظه ازاي؟ بنروح على كلمة فايل وبنختار سيف از. طيب قبل كلمة سيف از وكده، لو انا طول ما انا شغال على الملف المفروض اول ما بخلص يعني جزء منه بعمل له سيف، عشان لو مثلا لا قدر الله حصل اي عطل في الكمبيوتر، حصل تهنيجة، حصل اي حاجة، ما اللي انا عملته ما يروحش. فيفضل طول ما انا شغال اعمل حفظ. تمام. علامة الديسك اللي فوق دي بتعمل حفظ. تمام. ومن الكيبورد برضو من كنترول اس بيعمل حفظ. تمام. طيب لو انا عايز احفظ في مكان معين بختار كلمة فايل وبختار سيف از، بختار براوز واختار المكان اللي انا عايز احفظ فيه. تمام. واعمل فايل نيم اللي انا عايزه، وليكن مثلا بحث عن الانترنت، واسيبه كده واعمل سيف. كده الملف اللي انا عملته هيتحفظ بصيغة ملف وورد. تمام. وبعمل سيف. كده الملف بتاعنا اتحفظ على ديسكتوب باسم الانترنت. طيب دلوقتي انا عايز نفس الملف اللي انا عملته بس مطلوب مني ان انا اقدمه بصيغة PDF. بروح برضو على سيف از ومن براوز وبشوف الاسم اللي انا كتبته عايز اغيره ولا لا، وبختار حاجة اسمها سيف از تايب، يعني نوع الملف اللي انا
عايزه وورد ولا عايزه حاجة تانية. لو عايزه وورد بسيبه زي ما هو، عايزه بي دي اف بختار بي دي اف. تمام تمام، وبعمل سيف. طبعا انت اول ما بتعمل سيف بيقفل ويفتح تاني عشان يسيف الملف البي دي اف، هيفتح لك الملف البي دي اف انك تشوفه. ايه ميزة اللي انا احفظ الملف بي دي اف بعد ما عملت وورد، خصوصا لو انا هطبعه؟ اكبر ميزة اللي انت تحفظ الملف بي دي اف بعد ما عملت وورد نوع الخط. يعني مثلا انت عملت نوع خط معين، حملته من الانترنت، نزلته، عملت شكل معين، عملت صور، عملت اعداداتك، عملت كل حاجة، ممكن تاخد الملف بتاعك او تبعته لحد بالميل او هتطبعه في اي مكتبة او مكتبة تصوير. فانت دلوقتي مثلا الخط مثلا مش عنده، هتضطر تاخد الخط معاك عشان تديهوله يحطه في الخطوط عنده بحيث يطلع نفس الشكل بتاعك. طب انت كده برضو هيعطلك. فالافضل ان انت تحفظه بي دي اف. البي دي اف بيروح زي ما هو كده بالشكل بتاعك، اكنه صورة بكل حاجة انت عملتها بالظبط هتلاقيها في الملف البي دي اف. فانت الافضل تاخده بي دي اف او تبعته بي دي اف، ترسله لحد بي دي اف عشان الخطوط، التنسيق. ممكن لو هو عنده اصدار مختلف من وورد ممكن التنسيق يختلف شوية، هتضطر تعيد تنسيق وحاجات بسيطة. فالافضل يبقى وورد، الافضل يبقى دي اف، تحوله وورد يبقى دي اف، يبقى عندك الملفين مفيش اي مشكلة. وهو بعدين من نفس الملف الوورد من اول 2016 وتطالع لحد 19 بيحفظ بي دي اف، وتقريبا 2013 كمان. وفي فيديو في قناة بيقول لك ازاي تحول من وورد لبي دي اف كمان، من بي دي اف لوورد. لو عايز تضيف خطوط اضافية للوورد بتاعك تساعدك في تنسيق يكون شكله جيد. لو انت عارف موقع الخطوط بتنزل من انه مفيش مشكلة، في موقع تبع جوجل بالشكل ده. ده انواع الخطوط اللي بيعرضها لك. لو انت عايز اسم خط معين بتكتبه هنا، تبحث عنه. تمام، ودي انواع الخطوط اللي بتطلع قدامك. ممكن تختار من اللانجوج هنا عربي، يجيب لك خطوط عربي، كل خط اسمه مكتوب والبريفيو بتاعه والعرض بتاعه يبقى شكله عامل ازاي. الخط اللي انت عايزه هتحمله عادي مفيش مشكلة. وليكن مثلا انت عايز مثلا الخط ده، تضغط عليه تعمل له داونلود. تمام، هينزل مثلا ما عندك في الداونلود. تمام، تفتحه بعد ما تفك الضغط بتاعه. الخط تقريبا اسمه المراعي. ديت العيلة بتاعت الخطوط كلها، تاخدهم كوبي وتروح على الفونتس او الخطوط اللي عندك على الويندوز. بتجيبها ازاي؟ بتدخل على، عندك طريقتين طبعا. لو عايز طريقة سريعة بتروح على السيرش على طول، تكتب فونت، تقول له اوبن، هيدخلك على طول على الخطوط. طبعا هنا بيقول لك تعمل له دراج للخط.
يعني ايه دراج؟ يعني هتسحب الخط من الفولدر، تسحب الخطوط كده بالشكل ده كده، تحطها هنا كده، هيبدأ يحمل قدامك بالشكل ده، والخطوط تضاف للويندوز بتاعك، وبالتالي هتنزل على الوورد. اهو نزل معانا، ده الخط. شوف شكله مثلا، ده الشكل بتاعه. بكده عرفنا ازاي نشوف الخط، ندور عليه ونضيفه في الويندوز، وينزل معانا كمان على الوورد. وفي نهاية الفيديو أحب أشكركم جدا على حسن المشاهدة، وآسف لو الفيديو طويل، بس يعني كان يفضل الفيديو يبقى على بعضه عشان يبقى لامم أكبر قدر من المعلومات، يبقى فيه أكبر قدر من المعلومات، ازاي نعمل بحث، ازاي ننسقه، ازاي نضيف خطوط، ازاي نعمل تنسيق للصورة، ازاي الحاجات اللي احنا شفناها بعد الفيديو. طبعا لو في اي حد بيبقى يكون عنده سؤال او استفسار عن الشرح بتاعنا او عن الوورد، ممكن يسيبه بس في الكومنتات، وان شاء الله انا هرد عليه. ولو في اي حد عنده اي اضافة يا ريت برضو يكتبها لنا في الكومنتات. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ان شاء الله يا ريت تعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس اللي عايز تستفاد بشرح زي ده، او ازاي يتعلم برنامج الوورد، وازاي يعمل بحث، وازاي ينسقه الكلام ده. اشوفكم ان شاء الله في فيديو قريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.